TBM advancement 1 نلاحظ إن هو بيرجعني للصفر. هل هي مشكلة في فصول في البلاكسيس؟ هو بيحصل كده وأنا بعيد الترتيب من الأول مرة تانية. فأنا لما بختار طبقات التربة المختلفة دي وأقول هاي كده اهو، أشوف السردين أقدر أعدل وأعمل اللي أنا عايزه. بعمل إيه بعد كده؟ نلاحظ إن في الانيشال بوزيشن اللي أنا كنت فيها في الأول، أنا اعتبرت إن التي بي إم انتهت من حفر 35.5 بالكامل دي كده عند الخط ده، واعتبرت التي بي إم تنتقل هنا لغاية الشريحة اللي بعدها. يعني أنا خلصت خلاص المرحلة دي، لغاية الشريحة دي حفرت هنا، تنتقل للشريحة دي اللي هي عندي واي بتساوي 37 متر. المفروض إن أنا بعمل لايننج اللي هو الفينشنج من اللايننج في عند الخط اللي هو واي بتساوي 25 هنا من الجزئية دي المنطقة دي، بعمل ادنج لللايننج، بعملها دي اكتيفيت ونشوف يظهر معايا هنا أكتر في دي، وأبدأ أختار الاثنين دول في الماتريال واختار كونكريت. أبدأ من الأول أعيد اللي اتعمل في الستيج الأولانية. اللي جاي بعد كده هو الإضافة اللي أنا بضيفها في التي بي إم أدفانسمنت 1. التاني الفيز بريشر. أولا أنا هغير الفيز الأولانية دي من الانيشال بوزيشن وتوقعته على الشريحة دي. المفروض إن أنا هحفر الشريحة دي الجديدة، وبالتالي أنا هبدأ أشيل الجراوند بريشر من عن الشريحة دي، وأعملها طالع زي ده، طالع لايننج زي ده، وأعمله هنا في المكان اللون ده. الشريحة دي اللي كانت اتحركت بيها من أمام متر ونص. كذلك برضه التي بي إم 200 هتحرك على الشريحة دي. كذلك الخمس شرائح المتبقيين من 1 2 3 4 يعتبر هي دي الجديدة الخمسة بتاعتها. المفروض إن أنا بحددها كده أهو، مالتي سيلكت، بعمل دي أكتيفيشن، مالتي سيلكت تاني، بعمل دي أكتيفيشن. كده أهو أحدد كده أهو، نحددها as plate كده أهو، وأبدأ أضيف البليت والبوزيتيف انترفيس والسيرفس كونتراكشن تمام. طيب المفروض إن أنا دي هعملها كلاين اللي هي زي ده، بالتالي أنا هعمل إزالة اللي أنا عملته هنا من الجراوند بريشر، بعمله إزالة. أنا بحدد كده أهو، بروح للسيرفس كود بعمله أنتشيك، وبطلع بحدده as solid volume، بعمل تشيك كده، تشيك بوكس للسويل، وأبدأ أختار الماتيريال هنا أهو اللي هو كونكريت. تمام. كذلك برضه بروح تاني أختار تكنيك كده أهو، وبروح البوزيتيف انترفيس أضيفه، هيظهر معايا هنا في السلوبين نلاقي إن هي كتلة تربة. المفروض هو اللون ده ياخد الطمن لايننج، نتحدد نعمل نأكتيفيت كده. أنا حددته كلايننج. تمام. نشوفه في الفيديو ده أهو، من الشريحة دي أصبحت زي إيه،
زي الشرايح من 0 ل25 من. وبالتالي أنا ده بالنسبة لي هيبقى الجراوند بريشر أو الجراوند بريشر من الشريحة دي قيمتها على الشريحة دي. نحدد كده أهو وبنجد البليت وبنجد كونتيف انترفيس وبنجد كونتراكشن ونضيف سيرفس فلو. تمام. كده ده أنا وقعت عليه الجراوند بريشر. هنقول إن أنا هضيف الجاك فورس على الخط ده. من هنا أهو أنا هختار اللي هو السيلكت سيرفس لين ونختار الخط ده كده. بعمل تنشيط للسيرفس لين أهو. أنا قاعد لي القيمة اللي أنا عملتها في الإنستراكشن ريفيو اللي هو سي إن ماينس 635.4 كيلومتر بر متر سكوير. أنا كده وقعت الجاك فورس، وقعت الجراوند بريشر. قبل إن أنا أعرف لي الكونتراكشن على التي بي إم 200 وأعرف لي الفاريبل كونتراكشن على التي بي إم أز بليت في المنطقة دي. تمام. ونعمل كده أهو. نختار الشريحة دي بتمثل التي بي إم 200 وبروح على الكونتراكشن سيرفس كونتراكشن نخليه يونيفورم وهي نص زي ما احنا شايفين كده. كده أنا وقعت قربت من الكونتراكشن هنا يونيفورم. أروح تاني على الجزء اللي هو بعد كده هو متعرفين بليت والبوزيتيف انترفيس والسيرفس كونتراكشن نخليه أكسيال عشان أضيف له التغير اللي حصل معاه. وبالتالي هنا بتتغير. كنت عملتها المرة اللي فاتت الواي نضيف ب28 وتبقى 29.5. الزد ريفر بصفر. والسي نضيف نخليها بنص. والسي انكريمنت أكسيال نخليها ماينس أو 667. كده أنا عرفت لي الكونتراكشن الكونتراكشن على الشرايح دي لغاية الواي بيساوي 37 متر. أعمل طالب فيس بريشر هنا من 35.5 لغاية 37. نحددها ازاي؟ لما نروح على الأيقونة اللي هي بتاعت البريشر سيلكت سيرفس لود دي بحدد الخط ده اللي هو قبل الأخير وأظن إيه السيرفس لود هنا أتشيك عليه ويجي هو اتلغى. أتشيك كمان على الخط الأخير اللي هو على 37 متر. وأضيفه سيرفس لود بقول perpendicular vertical into 90 و14. من كده وقعت الستاندنج فيرست بريشر والجراوند بريشر وعملت الاكسكافيشن اللي هي من 35 متر ونص ل 37 متر وعرفت الجاك فورس على الخط ده. نقلت الجراوند بريشر من الشريحة دي من 25 ل 26.5 نجيب من 26.5 ل 28. وقعت التي بي ام 200 على الشريحة من 28 ل 29.5. وقعت الجاك فورس على الخط ده من 26 متر ونص. وبالتالي أنا كده خلصت التي بي ام ادفانسمنت 1. بنفس الطريقة هنكمل التي بي ام ادفانسمنت 2 3 و4 زي ما عملت التي بي ام ادفانسمنت 1 بنفس الطريقة، ولكن كل مرة فيهم بتحرك التي بي ام متر ونص على الخط ده. فبغير التاني فيس بريشر أشيلها من هنا أرجيها من هنا تأثيرها وأخليها من هنا. وبغير الجراوند فورس بدل ما هي على الشريحة دي بتنجدل
الأمام على الشريحة دي، وبالتالي بغير الجاك فورس بدل ما هي على الخط ده بتكون هي على الخط ده. بعمل أنا تشيك للأكتيفيشن بتاعها هنا، وبعمل تشيك الأكتيفيشن بتاع الجاك فورس هنا. كذلك برضه بتيجي إمتين بتغير بدل ما هي على الشريحة دي اللي هي موجودة من 28 ل29.5، بتبقى من 29.5 ل31. التاني لايننج لما هو آخره طالع على الشريحة 26.5 بتتغير، بتكون على الشريحة دي اللي هي من 26.5 ل28. يعني التقدم للأمام في كل شريحة بشيل إن أنا كنت معرفه بما يخص ال TBM Isolated Interface والكونتراكشن، وهو بيتقدم للأمام زي ما وضحنا في الشروحات السابقة لغاية ما نوصل للشكل النهائي اللي هو ده. بعد ما أخلص بعمل كالكوليشن هنا للبروجكت بتاعي. بعد ما أخلص الكالكوليشن ببدأ أعرف الريزولتس أهو. أهو ده الديفورمات شيب. ماشي فوق بعد كده initial position of the TBM, advancement 1, advancement 2, advancement 3. نستعرض النتائج بعد كده من total displacement والأخير الأخيرة، عشان هنا بتظهر الديتيلز بتاعت الستريسز المختلفة لأماكن تنقل الTBM من اتجاه الواي اتجاه الزد. الستريسز effective stress, total shear stress أو maximum shear stress، total stress maximum shear stress. التوتال هو 92 عشان عملت نيوترال. نرجع تاني بيكون مبنيش وهكذا.